السلام عليكم، مرحبا بكم عند الكترو ماركت. عروض جديدة وهمزات دائما مع الكترو ماركت. حنا ما كنلوحوا غير ال promotion. مرحبا بكم، موديل جديد، ثمن جديد، وثمن اللي هو قنبلة كيف ما ديما. كيف ما كتشوف اللهم بارك. هاد المرة la marque HP الغنية عن التعريف، مسيطرة على السوق كما كتشوفي. موديل ال HP ال ProBook 640 G4 i5 7 génération 72 00 ال i 8 giga la RAM 128 SSD. يلا تفورماطا كنديروا ليه ال mise à jour ديال ال BIOS. هذاك الشيء كيكون ناضي عندنا اللهم بارك. شي حاجة très bon état وشي حاجة اللي نقية. La taille d'écran 14 pouces كيف ما كتشوفوا. شوف اللهم بارك، شوف الاصالة كي دايرة، شوف الخدمة ديال ال PC كي دايرة. هذا ال HP ProBook 7 كيبقى 2649 درهم. ايها سيدي. الموديل الثاني حتى هو ال HP ال ProBook 640 G4، ولكن هاد المرة i5 8 génération. شوف اللهم بارك النقا كيدير. La taille d'écran 14 pouces، شي حاجة très bon état وشي حاجة اللي نقية. وبالنسبة للثمن، ثمن جد جد مناسب. وقبل ما نقول الثمن، 8 giga la RAM 256 SSD، والثمن يا سلام 3099 درهم. ايها سيدي i5 8 3099 درهم، 8 جيجا 256 سيدي. مرحبا بكم عندنا.